فريق التقدم، أسرة نادي التقدم، وكل الإنسان متينا. مرحبا بكم، مرحبا بكم وتعاتكم وتعافياتكم كبرحاوكم وسناتكم. أسرة هذه الشغلة فينينا إنين لنا بك فينينا إن شاء الله دائما دائما إن شاء الله دائما في دولنا. كلافنا بيدا بيتنا نزولانا عاشق شارعنا بلاد كلافنا بيدا بيتنا سنايرا. الو سكين نبيناتي هو مولا بالمصر بآيتنا نذيرونا هو البشرنا من أكلافنا بآيتنا ودائرنا.